السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم يونس بني ملال. انا تنقول للجمهور الحبيب ديالي بان تنعتذر لهم على الانتحار اللي كنت قلت بغيت ننتحر لما مشيش لرشيد شو. وصراحة انا كنت عيط نضحك، ما كان لا انتحار لا حتى شي حاجه، كنت عيط نضحك. علاش درتها وسيلة باش نوصل للسي رشيد العالمي، لان انا من المعجب ديال السي رشيد، ودرتها وسيلة باش نوصل للسي رشيد العلالي، وانا وصلت ليه الحمد لله. وتنقول للجمهور بانني ان شاء الله راه ما بقاش نعطيكم دوك الفيديوهات الخايبين اللي كنت ندير. انا نبقى نجيب لكم شي حاجة اللي في المستوى ان شاء الله، شي حاجة اللي تعجبكم، بحال الاغنية ديال صاحبتي اللي خرجت، يعني نبقى نجيب لكم شي حاجة اللي زوينه. والله يكثر. دير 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 لا صاحبتي، دير صاحبي. ندير صاحبي. صافي ولا نسيبتي. ولا نسيبتي السي رشيد، الله يكثر خيرك. الله. وانا هاد الهبال كامل تنديرو علاش؟ باش نتلاقى مع هاد السيد هذا السي رشيد العلالي، وانا تلاقيت معاه الحمد لله وتهلا فيا ولد الخير، الله يعمر ليه الدار، وعاش سيدي محمد السادس، الله يعاونكم. بارك الله عليك.